يلا يا ابو عمر عشان الغدا جاهز. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. اكله يفتح النفس. لا الله اكبر. ربنا يسلمك. ايه ده؟ مين اللي بيخبط؟ ده كده يبقى اخويا عماد. اخوك عماد؟ اخوك عماد ايه اللي هيجيبه لنا؟ انا كنت عازمه اساسا ما قلتلكيش. عشان كده عمال تقولي زودي الفراخ ومش عارفه ايه. انا البني ادم ده ما بطقهش، وديني ما خليه ياكل لقمه ولا يستعو. يا انا يا هو لما اشوف انا ولا اخوه. اهلا. ازيك يا اسامه يا اخويا؟ عامل ايه؟ افتكرتك اتاخر والله. كويس انك جيت في وقتك بالظبط. حبيبي يا اسامه، ما كانش له لزوم غدا ولا اي حاجه يا اسامه. احنا اخوات. تعال يا حبيبي. هو اللي ما يسمى اللي اسمه عماد ده انا ما بطقهش ولا بطق اي حد من اهله. ماشي والله لا طفشك. بسم الله ما شاء الله. يا مرحبا. اخيرا يا اخي رضيت تيجي تاكل معانا لقمه. ده انت بقالك اشهر يا راجل ما بتجيش ولا حد بيشوفك. والله يا اسامه بس هي مشاغل بس ومش اكتر. طب يلا. ايه ده؟ ايه؟ المعالق. هشوف بس ام عمر المعالق فين واجيبها. ما خلاص ماشي. يا ام عمر امال فين المعالق؟ يلا الراجل قاعد. ايوه صح والنبي ده نسيت احط المعالق. يا اهلا وسهلا باخوك. بس انت مش كنت تعرفني اللي هو جاي؟ كنت عملت حلويات ولا كنت جبت فاكهه؟ ده اخويا مش حد غريب يجي في اي وقت. لا طب ما هو عشان اخوك لازم نرحب بيه. انت بقول لك ايه، انت لازم تروح تجيب فاكهه ولا علبه حلويات ولا اي حاجه عشان خاطر اخوك. يا ست مش مشكله، كده حاطين الاكل. لا يا عم لا ما ينفعش. ما يصحش. يقول علينا ايه يعني؟ ده ما يجيش عندنا من زمان ولازم نرحب بيه. ما تكسرش بس، روح وهات وتعالى على طول. طب ماشي انا هدخل اقول له. لا تقول له ايه؟ هتقول له انت رايح تجيب حاجه عشانه؟ ما ينفعش. انت بس روح وما تاخرش. طيب فكره برضه. خلاص ماشي. وانا ماشي. برضو لو حب يمشي انا هعطله مش هخليه يمشي. طيب هروح وارجع على طول ان شاء الله. ماشي ربنا يخليكم لبعض. بس كده ماشي يا اللي اسمك عماد. لما اشوف هعمل فيك ايه. انا جعان مش قادر، وهو هيجي براحته بقى. يقعد جوه بيعمل ايه؟ يا اهلا ازيك يا عماد؟ عامل ايه؟ ازيك يا مرات اخويا؟ عامله ايه؟ الدنيا رحبت بيك والله. على كلمك انت عاملين ايه وعيالكم عامله ايه؟ احنا ربنا اللي عالم بينا ولا حد بيسال فينا. علينا فلوس قد كده، فلوس بس ديون مش عايزه اقول لك. ده اخوك اسامه هيتحبس بسبب الديون اللي علينا دي. احنا كنت بالله بس اخويا يعني شغال يعني. شغال؟ ما هي العيشه غاليه. انت عارف ده انا لفيت على جيراني كل النهارده عشان استلف عشان اجيب الفراخ دي واعمل الاكل ده عشان خاطر عيالي. طب بعد اذنك بقى انا هاخد الاكل عشان العيال جعانين جوه عمالين عايزين يقولوا يا ماما عايزين ناكل. اتفضلي. طول عمرك عارفك يا مرات اخويا انسانه وحشه، ما بتحبيش حد مننا يجي عند اخويا ولا يتقرب من اسامه لحد ما خديه مننا. على العموم انا عارف ان انت مقصره عليه وهو مش واخد باله. طيب ماشي، انا بدل ما اخويا هي تفضحه وتقول عليه فلوس وهيتسجن، انا اعمل حسابي عشان كده اجيب لك الفلوس دي يا اسامه. بس اديها لها. هو فين؟ ما اسامه جاي اهو. بقول لك ايه، هو فين اسامه يا مرات اخويا؟ ايه يا عماد؟ امال هو فين اسامه؟ اسامه رنوا عليه في الشغل وقالوا لازم تيجي دلوقتي واتحرج يقول لك، بس قال لي يعني هتبقى خلي اخويا يمشي. معلش مش عارفه اقول لك ايه، بس هو صراحه اتحرج يقول لك. اسامه قال لك كده؟ قال لاخويا يمشي؟ طب ما كانش قال لي انا ليه؟ بقول لك اتحرج منك. انت ايه ما بتحسش يا اخي؟ ما جراش حاجه يا مرات اخويا. ماشي معلش بقى. لا مع السلامه، نورتنا. ايوه كده احسن حاجه عملتها ان انا جبت حاجه حلوه لاخويا. فعلا مرات عندها حق. ستري يا اخي اخيرا مشيت. ده انا كنت حاسه كده ان انت غمه وانزحت من على قلبي. بس يا رب بقى يكون اخر مره تيجي عندنا تاني فيها احسن انا ما بطقش. اسامه جه اهو. ماما ايه يا ابو عمر جه؟ جبت لك شويه حاجات 10 بس للاسف. ايه ده؟ والاكل هنا؟ امال اخويا فين؟ انت شلتهم قدام اخويا؟ الله يسامحك بقى انا اشيل الاكل قدام اخوك؟ ليه يعني اتجننت في عقلي؟ امال ايه؟ ده اخوك كده ما يتقدرش. اوعى بعد كده ترن عليه وتقول له انا عايزك ما تقدروش زي ما مقدركش. ليه؟ ايه اللي حصل؟ ده انا فضلت اتحايل عليه. قول له ده هيزعل منك، ده مشي بس طلع لحد بره. كنت ناقصه اقول له ده رايح يجيب حاجه عشان، وهو برضو اللي في دماغه وصمم اللي هو يمشي. يا ريتني ما سمعت كلامك والله يا ماما. انت ليه؟ قلت لي روح واخرت عليه. اود وشي منه فين؟ يا نهار ابيض، تبقى انا اللي غلطانه اللي عامله عليه.
انت رايح تندهله ولا انت مش هتلحق؟ وانا يبقى ليه انا كمان هكلمه في حاجه؟ طب انت رايح فين طيب؟ انا طالع راح اقعد على القهوه مع اصحابي. طب مش هتتغدى؟ لا مش هتغدى. مش مهم انت كده كده هتتغدى، المهم ان انا عملت اللي في دماغي، والفاكهه دي انا اكلها انا وعيالي والفراخ وكل حاجه. يا ربي مش عارف اودي وشي منك فين يا عم. بس برضه مش هخليك تزعل مني برضه، انت اخويا برضه ومفيش لازم ارن عليك اشوفك انت فين. يا رب بس اقول له بس. الو يا عماد انت فين؟ مشيت ليه؟ مشيت؟ انت فين؟ في البيت؟ طب خلاص انا جاي، سلام. يعني اخويا اسامه ولا راح شغل ولا راح اي حته، هي من عمايلها. انا عارف مرات اخويا دايما وحشه كده، عايزه تاخد اسامه اخويا مننا، بس انا مش هديك الفرصه دي يا مرات اخويا. وهروح لاسامه وهقول له على كل حاجه حصلت، والمره اديله الفلوس عشان يسد الديون اللي عليه. يا رب بقى ما يكون زعل مني يا رب، انت اخوي. يا اسامه يا عماد انت مشيت ليه يا عماد؟ مشيت ليه؟ ايه يا اسامه انت ما رحتش الشغل ولا ايه؟ شغل مين يا عم؟ مين اللي قال لك شغل؟ بص بقى يا اسامه هجيبها لك بقى على بلاطه. مراتك دخلت عليا شالت الطبليه من قدامي وقالت انت ايه اللي بتقوله ده؟ ما انا جاي لك بقى في الكلام. وانت وقالت لي ده اسامه جاله تليفون اللي لازم يروح الشغل تاني، وقالت لي كمان اللي انت قلت لها مشي اخويا من البيت. هي عملت معاك كده مع اخويا كده؟ ايوه هي مراتك عملت كده يا اسامه، وكمان صحيحه خد فلوس عشان تسد الديون اللي عليك اللي هتتحبس بيها يا راجل. ديون ايه وحبس ايه يا عماد؟ انت بتتكلم الكلام ده الزميل اللي قال لك الكلام ده؟ مراتك يا اسامه، مراتك بتعمل كل ده، عايزه تفرقنا عن بعض يا اسامه. كل ده حصل؟ كل ده حصل وانا مش موجود؟ كل ده حصل من مراتي؟ ايوه كل ده. طب انا هرجع لك حقك وهدخل. بص مش هتعرف انا اعمل فيها ايه. بس يا اسامه بس انت يا اسامه طيب، الله يعينك يا ابني. اكل بقى براحتي، بسم الله الرحمن الرحيم. استنى عندي. قومي ايه؟ قومي. اقوم؟ ايه اللي أيوة عشان تتغدى ايه معايا؟ اللي انت عملتيه ده؟ تشيل الاكل من قدام اخويا؟ انا شلت الاكل من اللي قالك كده. الاكل ده زي ما حرمت منه اخويا انت تتحرمي منه. طب مين اللي قالك كده بس يا اسامه؟ انا مش شلت الاكل. انا رنيت عليه، انا مش عبيط. انا مش عبيط، ده اخويا ولحم ودمي. انت تتعوض اخويا ما يتعوضش، ما اقدرش ازعل اخويا مني. طب خلاص سامحني، كان غلطة شيطان، معلش سامحني. اسامح؟ لا مش مسامحك. معلش. تعمل مع اخويا كده ليه؟ معلش ده جاي يساعدنا وجاي يشوفنا وحبيبنا. اخويا ما يتعوضش، لكن انت تتعوض. يلا مع السلامه، مالكيش بعد كده اقعد معايا. طب معلش مع اخر السلامة. مرة، اخر غلطة ليه؟ يلا بره. يا ريت ما كنت عملت كده.